سلام، كي راكم الحباب؟ كي راكم دايرين؟ لاباس؟ راكم غاية؟ نبداو الروتين تاعنا بالصلاة والسلام على رسول الله كما العادة والعوايد. هنايا مانيش في داري، يعني راني ضيفه، واللي تابعه حبيبتي شقا تابعه هي لو كان يروح للسعودية. هنايا كما قال لك جيت راني عند اختي، ربي يخليها ان شاء الله وربي يحفظها. mais كي شافتني قالت لك ديري لي حبه طورنو تاع اللي خدمتيه تاع ذاك النهارات. هنايا جبت كما شفتوني كاس حليب، كاس سكر، كاس زيت، يعني بدون بيض، فيها زوج خميره، شوية vanille. ال gâteau تاع الزيت تبغي ال vanille. درت الاول كاس حليب مع كاس تاع سكر وخلطتهم مليح مليح مليح، ومن بعد بديت نزيد في الزيت تدريجيا، يعني درت على ثلاث دفعات، ودرت رشه الملح كما قال لك الاساسية اللي تعدل الحلو والمالح، يعني ما تنساوهاش، مع زوج تاع خميره بطبيعة الحال، يعني باه يجي عالي ويجي هشيش وخفيف. الا عندك قشور الليم ديري حبيبتي، انا درت لها les zestes وعصرت لها شوية تاع ليم، مانيش عارفه لا بان في الفيديو ولا ما بانش، مع ذيك شوية تاع ال vanille، يعني خلطت درت لها فيكا مخلط خلط جلط شبه تاع خلط جلط. اي حبيبتي وعليك ما عليك ما بقويمك، الا عندك الضراب راكي سلكتي، ما عندكش كسلي حبيبتي قويماتك. ومن بعد كملنا درنا معاها، زدنا دروك هنا الفرينة، هي كانت مع العشاء، يعني ما طقتش كالعادة والعوايد، كنت وحدي يد فتي نصور ويد نخدم بها، يعني كي لا الفيديو جاكم مشقلب ما تلومونيش، الله غالب ما نصوروا هذا الفيديو و66 كشفه. درت لها هنا درت شوية تاع فرينه ودرت معاهم هذوك زوج تاع خميره، ما غربلت ما والو والله، غير ضربت لها جدها direct، يعني كانت جديدة ماهيش باطيه وتبريدي. اي حبيبتي، ومن بعد خلطي خلطي خلطي، دخلي الفرينة تتماسك العجينة تاعك، يعني يولي عجينه متماسكة، ما تيبسيها ما تخليها جارية، يعني ما هو له. كملت الفرينة تاعي، وهنايا لمت العجينة تاعي قسمتها على زوج خبزات. اختي هنا جاها قليل، قالت لي يا هذا ما كان، قلت لها حبيبتي واش بيك طالع الحانوت. وهنايا الطليه مادام الداخل ما فيش البيض، الطليه ما درتش فيها ثاني البيض، درت شوية تاع حليب سيداتي ديري فيها مغرف تاع كاكاو، يكون النوعية جيدة ديك اللي تكون بنينه، وديري مغرف قهوة تاع بودره. هذا ما كان، يعني هذا الطورنو صحاب المشاريع يستحقوه بزاف بزاف، هذا يخدموه صحاب المحلات، صحاب المشاريع الكبرى. يعني احنا كي كانت عندنا هكا حاجة تاع تشربي بها كاع خفيف، تخدمي هذا تاع خفيف ظريف. وهذه هذا الكاناج يجي هايل فوق الطورنو، يجي شباب. ومن بعد خليتها بجهة، خلطتها مليح مليح وخليتها بجهة، ورحت طبعت الحبات تاع الطورنو تاعي. الطابع حبيبتي اللي عندك، انا صرت عندها غير هذاك المكعبر تاعها، طبعت لها غير بهذاك، يعني مانيش في داري راكم تشوفوا الكوزينة راهي متبدله. عجنتها ما رققتها ما خليتها خشينه، يعني الطورنو يبغي يكون شوية عالي، ماهوش من هذوك ما يجيش رقيق ولا يجي مصفق ولا. هاي حبيبتي ان شاء الله تكونوا فهمتوا اللهجة التيارتيه، الله غالب احنا كيما هكا، احنا دايرين كيما هكا، نهضروا كيما هكا. تحياتنا للناس تيارت، تحياتنا كاع لجميع الولايات، dédicace كاع الحباب ان شاء الله، اللي يعرفونا واللي ما يعرفوناش، اللي يتفرجونا واللي ما يتفرجوناش، نقول لكم كاع تحية خالصة لكم. هنايا كيما شفتوني طبعت لها غير بهذا الطابع، يعني هذا ما فينا احنا نطبعوا به، يعني ودرتها في وهنايا اختي راها شاريه واحد النوعية، نوصيكم ماشي اشهار ماشي حاجة، من النوعية تاع ال papier cuisson تاع اللي ديريه فوق في ال plat، هذه النوعية ماشي شابه اللي راها شاريتها، تلزق وحده و يعني غبنا غبينه الكحله. ما جيت نصور دوك الحبات ب66 كشفه، يعني وليت نحي بالحبه بالحبه بالحبه. هذه النوعية ماهيش نوعية زينة، ما كما قال لك ننصحكم كي تشوفوا شرو هذاك اللي يكون رطب، هذا شوية جاي خشين. وهنايا طبعت كاع دوك الحبات تاوعنا ودرتهم كاع في ال plat، ورانا درنا لهم هذاك الكاناج. ومن بعد تقبضي حبيبتي فرشيطه، انا اختي عطاتني فرشيطه ديك تاع بريستيج، يعني ما دير لا خطوط لا والو، قلت لها جيبي لي فرشيطه قديمة اختي انا هذو ما ياكلوش معايا. ايوا وهنايا تبغي ديري خطوط، تبغي تخليه كيما هكا، انتيا والاختيار تاعك. عطاتني هذه الفرشيطه، يعني من بعد قلت لها جيبي لي الفرشيطه القديمة اختي، انا نخدم بالتاوعنا هذه، دير لك الخطوط ملاح ما شاء الله، يعني كي يخرج لك موديل شباب. وانتي حبيبتي والكوزينه تاعك، وانتي والشطاره تاعك والتفتانه تاعك حبيبتي. ومن بعد دفعيهم يطيبوا. هنا كيما شفتوني كاع بديت نكمل في الحبات تاوعي. هي راه اختي راها ديرلها في الكاناج وانا راني وهنايا شوفوا قلت لكم يعني الكعط ماشي شباب، مال في الكاطو تاعنا ما يلصقليش ما بغاش يطير لي، وليت نطير فيه بالذراع. هذه هي mais سلكنا الحالة وخرج لنا ال tourneau تاعنا وتقهوينا به، وكما قال لك هذه هي تلاقي تكوني فاني قافزه مع روحك اختي. هو تحايله معانا يلصق، بصح انا فاني جبتها عقابه كاع ما يلعبش معايا. طيبت هنايا هادو الحبات وقلعناهم، يعني وراها يد في العشاء ويد معايا في ال tourneau. كم عارفين كي تكون مولات الكوزينة ما كيش في دارك، تولي ما تتلفلك، يعني وليت غير دوره ونعيط لها. ايوا كملنا. ومن بعد هي كانت قلت لكم دير في حشاها، نقولها ربي يحفظك وربي يخليك ليا ان شاء الله اختي، على العين وعلى الراس، même كبرت بيا مسكينه، ربي يخليها ان شاء الله ويخلينا يد وحده كما قالك، واللي كما اختك لا يغرك بنت الناس. هذه هي حبيبتي، وكما قالك وتحية اختي. على بالي بلي هذاك تشوف la vidéo تبهدلني عليه، تقول لي كيما قلتي ليش ها راني هنا. وهنا يا حبيبتي حطت كثر خيرها ويخلف عليها، وان شاء الله ربي يعمر الدار ان شاء الله يا ربي. حطت كما قال لك من كل خير، ما خلت ما حطت، يعني حشا بشنا والطبع، ربي يحفظها ان شاء الله وربي يخليها لي، وربي كما قال لك يكاتفنا مع بعضنا ان شاء الله يا رب العالمين. واللي عندها خيا ربي يخليها لها ان شاء الله، كيما درتو même نتوما راكم خياتي، راكم حبيباتي، راكم داري الزوجة. هاني كما قال لك رانا نحكو بعضنا، رانا نورو لكم كاع شا عندنا في الاخر، يعني رانا مشتركين معاكم. مرحبا بيا عندكم ومرحبا بكم عندي. وتعشينا حبيبتي وقصرنا ودرنا فيها ضحكة الله الله وجمعنا. الله غالب كان هذا الروتين غير شوية خفيف، الروتين الاخرين ما درك ما كملتهمش. انا كي نخرج سموني التليفون ما نردش، فيا عفسه ماشي زينة، التليفون ما نردش، يعني هذو اللقطات جاو معايا هكاك وصاي، والله ماني مبرمجه باللي غادي نصورهم. تهلاو في رواحكم، نتلاقاو في.